سلام. مرحبا هاولێ ما چونێ ان شاء الله انگر حاتبن. هاولێ ما ام كيرو فيديو كي برخوش تشيكن. فيديو ازو مصطفى نه. ام كي مين بيعرف الثاني اكثر تشيكن. مصطفى. اري اري مرحبا اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. تحياتي احلى متابعين. طبعا هذا اليوم الفيديو احلى فيديو اليوم، مين بيعرف الثاني اكثر، وان شاء الله ينال اعجابكم. تحياتي لكم جميعا. عارفة فيديو انا بخاف من الفيديو. انا عادي مو كثير، يعني شوي 10 11 بس، يعني ما في مشكلة عادي. ان شاء الله بعد هالفيديو تتعرفوا على بعض اكثر. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله ان شاء الله طبعا. اره والله قبل ما ايش كرجي عقوبة كي ساري خوتك اوفي ياك مصطفى ياك مرماني انا حاضر كر. علي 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 جاهزة جاهزة جواب. حاضرنا امان فيديو خون تسبكن. نكو سؤالي ياكي. علي. دبي شو اللون المفضل؟ بريجو مصطفى برسكن اللون المفضل عند مزجين اي لون؟ مزجين تقول مشي ما بي. اللون المفضل عند مزجين. ايه. اللون المفضل عند مزجين الزهري. زهري. ايه. هلا نسأل مزجين، مزجين دغرية؟ نو. شوشة. زهري لا؟ لا ابيض بحب انا. تمام. ايه ميرك هو مو بسالي ميرك ارتوت كدي شوفه. قاينة ملو اللي حاضر كرو نفسك هلدو. تمام. ما تنسى مرة. انا صرت تعرف اللون الابيض. صرت هلا اعرف اللون الابيض. اكلته مرة واحدة لعنده. اري. هلا اجا دور نازي تحط راسها بالمي. يلا. لون المصطفى المفضل، مصطفى بيحب ابيض واسود، بس لونه المفضل احمر. لون المفضل مزبوط مصطفى؟ لا مو الاحمر اللون المفضل عندي، لون الموف. موف. إيه. يا نسيتي والله كان موف. يعني تعزوني تشكي جلخون بيمنزل. يلا يلا يلا. تدي سريع اختك وفدك. حاج خلص حاج كفي. بس بس. تبع اوف جاني وانا. بلا بلا عجبني اليوم. تمام. تتعلموا السباحة هيك. ايوه. انا والله حار كون نزوني. ولونها هفدا ومفضل ونزوني. انا كنت بعرف. هلا صرتوا تعرفوا من رايح. مصطفى ايش لون المفضل تبع مزجين؟ اللون المفضل تبع مزجين صار ابيض هلا. صار ابيض. ايوه. في نهدي بنفسك. وانا يعني لون هذا النهدي الموف. نهدي. ايوه. تمام. السؤال الثاني. تفضل حبيبي تفضل. مزجين نسأل. إيه. مزجين اي بلد مصطفى بيحب يسافر له؟ بيحب يسافر اوروبا برا، هولندا. هولندا. اري. مزبوط مصطفى؟ اري. هولندا. هولندا. تكي هولندا. إيه. هلا راح تروح؟ هلا طبعا كنا قبل ايه مفكرين نروح، بس حديت الان لو هذا ايه. لسه في بعالي. في بعالي يعني ايه قال لك في بعالي. في بعالي. مع مزجين ولا من دون مزجين؟ لا مع مزجين طبعا. بدون مزجين ما يمشي الحال. لك ايش بدك تاخذ على اوروبا؟ هي ما بتعرف تمشي باوروبا. بتتعلم تتعلم يلعب روحه كمان مثلك، بتتعلم وبتتعلم وبتصير خلص. ايه ده. نكون نسأل مصطفى. عليه. شو اكثر بلد بحب يسافر له مزجين؟ اكثر بلد بتحب تسافر مزجين؟ بس ما تقول برج ايفل. مو برج ايفل. برج ايفل. مزجين اكثر شيء بتحب تروح على سوريا. سوريا؟ ايه. مزجين؟ ايه. سوريا. انا دولتي تعرف انا بحب سوريا. سوريا. تخوزي بسافر على سوريا. اري. اري انا براجع سوريا. مزبوط مزبوط. مزبوط. ايه. ايه. قال مصطفى دبي دولتي تعرف انا سوريا. تدبي دولتي عندر. لا انا انا عم تركيا دا وانا محارده. يعني مصطفى برا انت جوا. ايوه. مزبوط. سؤال مزبوط. هالمرة ما حطيتوا راسكم بالمي، كان الأجوبة صحيحة. نكو نكو تعادل نحن. ايوه واحد واحد. ايوه نكو أمهارن سؤالين ثلاثة. مصطفى. تفضل حبيبي. السؤال بعده، أي نوع موبايل تليفون مزجين بتحب تستعمله؟ أي نوع مزجين بتحب التليفون تستعمله؟ أعيد مرة تانية؟ لا. تمام. نزوني لأنه أي نوع؟ iPhone، سامسونج، هواوي. iPhone. هواوي. iPhone. iPhone مزجين؟ no. no؟ عاد سامسونج استعمال كمبر. سامسونج. iPhone بس للتصوير راه. بس للتصوير؟ ايه iPhone بس للتصوير. طيب ليش ما بتحوي سامسونج؟ ها؟ ايش ايه ما بعرف سامسونج. خلص بتحط بالسامسونج امر طبيعي. سامسونج بس شوي. بتعرفي بس. بلكي هي بدك انه تحط راسك بالمي. ليش انا نكتب الاجوبه قبل مشان ما تحسن تغيرها؟ عادي عبودة في داعي. يلا. ان شاء الله يجي الدور على مزجين. مزجين اي نوع بيحب مصطفى تليفون يستعمله؟ مصطفى بيموت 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 على iPhone. iPhone. مزبوط. iPhone 17 Pro Max. صح. إيه. صح، انا عندي ال iPhone اهم إيه، كان لازم نسال اي iPhone، 13 ولا 14 ولا 15، مزبوط؟ هلا هلا ان شاء الله يعني 15 هلا، بس يعني ان شاء الله بدي اطلع كمان درجه او درجتين. ها انا مثلا مو هيك، ما حبيت ال 17. انا لو بايدي ال 15 و16 و13 احسن شيء هدول. هلا ان شاء الله ناوي على ال 17. ايوه ان شاء الله تشتري. انا كمان ناوي على 17. خلاص مع اشتري. بعض نشتري. ان شاء الله خلص. تشتروا ال 20 كمان. ان شاء الله يا إن رب. شاء الله. انا بشتري لك ال 17. صار هلا انا. إيه؟ انا تنتين بواحد. ايوه. هلا نسال ميزكين، مو انتوا بتقولوا هيك ميزكين؟ إيه؟ ما بتقولوا مزكين. ايش بتقلي؟ انا بقول مزكين. مزكين ها. مزكين انا. اهلك واختك وهدول بيقولوا ميزكين. ايه هو بيقول إيه عمي بيقول مزكين. ايه حتى ابوي كمان نفس الشيء. تمام مزكين. ها. مصطفى دخوزي تم بالسهرة لخوكي، بيحب السهر ولا لا؟ مثلا بكري بيحب السهر، دوم بيسهر للصبح. مصطفى شلون؟ مصطفى بيحب السهر وبالصبح بيحب النوم، ينام ما يفيق بكير. نوم نوم غميقة يعني. ايه مزبوط؟ مزبوط. مزبوط يعني انت بتحب مزبوط. تسهر. انا بحب اسهر مثلا للتنتين ثلاثة، وبنفس الوقت اني ما افي بكير، اني اضحي ل 12 وحدة. ايه تمام، بس إيه. هيك افي من الساعة 10 مستحيل. مزبوط. هلا نسأل مصطفى، مزكين بتحب السهر ولا بتحب النوم؟ مزكين لا لا بتحب السهر، ما بتحبه، بتحب تنام، ما بتحب تسهر. المشكلة مزكين لا بتحب السهر ولا بتحب النوم، انا ما شفت منها. مزكين يعني قصدك شلون؟ يعني يعني هلا يصير الساعة 12 إيه. تنام ولا بتسهر مزكين؟ لا بنام. لا بتنام. بتنام. تمام مزكين. وبالصبح بفيق. وبالصبح بتفيق كثير بكير. ها. إيه، يعني بتنام اول مساء وبتفيق كثير بكير. ايه مع الديك، مو الديك بيتنا بيو قي قي قي. ايه. مزبوط. واوقات الديك بيكون تعبان، مزكين بتقوم بتساوي قي قي قي. ايه. لا هي ما بتسوي، بس هي مزكين هيك روتين، بتنام مثلا الساعة 12، خلص الساعة 10 انكترت هي 10 لازم نكون فايقين. ايه وخامنين تعرف كمان نحن بنفيق بكير. ايه. عيلة بكير كله. مزبوط. مصطفى عم بيقول لي بس بكره اجيتي لعندي بدك تنامي صبح. اللي بس ما بصير الروتين، تفيقي. بس الروتين يا جماعة، روتين النوم بس روتين النوم. حياة اللي بدها اياها خاملين بقى تنام للمسويات. إيه يا عم معبودة والله يعني النوم كثير هيك فاق كثير بكير عفوا والله. لك انا الصبح اذا ما فقت ما رحت على التواليت بضايقني كثير كثير. انت ما بروح التواليت بدي اعمل تحتي. إيه بس فقت ورحت على التواليت نص ساعة وجيت راح النوم كله. طيب انا معك نص الليل احيانا بتتضايق يعني؟ لا الصبح اكثر شيء بحس حالي بدي، يعني انا نمت الساعة 3 بالليل، الساعة 7 8 بحس حالي بدي اعمل تحتي هيك. لا انا مثلك بفيق الصبح بروح على الحمام برجع بدي انام. انا ما بنام عادي، بس انا ما بنقدر ننام. انا بدي انام، ما بنقدر ننام. مصطفى مزكين بتحب الضل بالبيت دوم ولا بتحب دوم تطلع مشاوير؟ لا مزكين بتحب دائما تطلع مشاوير. ايه مزكين دغرية؟ انا خوزم دارك عم بس تبي دمول دوم. كم دقندو ايه؟ تبي دمول دوم، انا دوم بالبيت بس. خلص بكره بس نطلع ندور. مزكين مصطفى دخوزه بقارة دمول دوبي. مصطفى دمول دو دين دبي بالبيت. مصطفى عم يجن دوم بيحب يطلع على الطلعات. ابدا اعطيني طلعه طلعه اروح هيك اجي كذا. ايوه بيحب الطلعات. بس بيت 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 ما هي مو حياة. إيه. تمام. السؤال اللي بعده، مزكين مصطفى عصبي ولا هادي؟ مصطفى عصبي. عصبي؟ مصطفى انت عصبي؟ انا عصبي ايه، بس على الشوط بشوف الشغله مثلا بعصب ايه. هلا شوف الكل بيعصبوا. مثلا انا شخص مو عصبي، انا ايش بسوي لما بعصب؟ بهدئ حالي، وانا بسوي استراتيجيه السياسات لانتقم من الشخص اللي تاني، بس في منهم بيعيطوا بيتخانقوا وبيضربوا. مصطفى بيكسر. وقت عصبي. معناته عصبي انت. عصبي بيكسر. طبعا. ومزكين في داعي نسال مصطفى اذا مزكين عصبي ولا لا؟ ما في داعي. في داعي؟ نسال ده من دون ما تسال. عصبي ولا لا؟ انتو بعد ما تتجوزوا نجي على بيتكم ما في ولا صحن ولا كاس، كله مكسور. مزبوط. كل ما جينا بدنا نجيب معنا دستة كاسات. انا بعترف انت عصبية. تمام اعترف. عصبية ماني. والله هي اوقات عم تخرب في تمنا. لا ما حتشوف ما حتشوف. اي والله الله يعينك. لا عليك عم بعصب. الله يعطيك. لا لا لا، لا. مو انت بدك يعقوب، الله يعطيك صبر ايوب. امين يا رب امين. مسكين يا جماعه بتعصب على الشغلات هيك مثلا من كثر حكي حدا حكى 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 الاخير من امي يعني. بس انفجرت هالفتره انا بقول يا لطيف يا ربي دخيلك الله يستر ابدا هيك ابدا. اجت عاصفه. ايوه الله يبعث الخير بقول. في نسوان هيك بتحسهم كثير اكابري وادمي وحبابين كثير، وبتشوفون عصبوا وصاروا شياطين. يعني انا بس انفجر يعني هي هيك بس هيك على السريع بقول يلا يسترني يا رب الله، هيك بس عندي هديه شوي بقرا لك والله احد على التليفون. بس شلون بهدى؟ ما بس دقيقتين، بعد دقيقتين ما في شيء خالص. ايوه مزقين في لي عاده، شي يوم طلبت منها شيء بالايام ايه. وبدك تساوي مثلا، اذا قلت لها بالغصب او بعصبيه ما بتعطيك شيء، اما تضحك عليها بكلمتين حلوه. ايه. بدك تضحك مصاري، عليه، بدك تعطيه كل شيء. ايه. ايه بس كيف كلمتين حلوه تضحك عليها. ايه. ودير بالك بعد العرس حدا يجي يضحك عليها وياخذ مصراتها وهيك. لا لا، هي لا، هي هيك لا. ايه. تمام؟ يعني انت المصاري خلي يكون بايدك انت بعد إيه. العرس. بس انا مسكين، بس انا اذا بدها شيء حدا يعني هيك انا ضحك عليها وجيب لها شوكولاته البني وورده وخلاص تفرح ابدا. استنى انت. ايه هذا سؤال لمزكين، شو حلم مصطفى بالمستقبل؟ حلم مصطفى بالمستقبل يفتح مشروع علي. ويكون عنده سيارة BMW. مشروع شو؟ مشروع هو يكون مدير وفي عندهم عمال بيشتغلوا هيك اوه مشروع. CEO، CEO راح يكون CEO. وانا والسيارة محاسب طبعا. انت محاسب؟ انت أنا حلمي بتخربي مشروع. الشركة. BMW وشركه، يعني اني افتح انا الشركه وانا ادير العالم، اني انت هيك عمول هيك، انت تساوي هيك. مدير، تاخذ شغلي مثل شغلي يعني. ايوه. والشركة فيه بس شباب. طبعا الا فيهم هيك وهيك، الشركه ما بصير بس شباب، بده يكون كل شيء يعني اسمه الشركة. انا مثلا بفتح، حابب افتح شركة دعارة. شركة دعارة، ما انا ما بفتح، انا بفتح شركة بس شركة تكون سيارات. بدك تكون مدير فيها. ايوه، شركة عقارات مثلا، شركة مثلا سيارات، شغلات هيك، اني هيك انت داير. وتحب يكون عندك سيارة BM. إيه، BM. ليش BMW؟ بحبها. تعرف انت اذا هلا فتت بمجال السيارات راح تكره شيء اسمه BM. تعرف ليش؟ يعني ما بتطلع من الصناعة، من التصليح ولا هدول. انا بس وقفت ال BM. انت منظرك منظر دوبلو والله. انا منظر إيه. دوبلو، انا بركب إيه. الدوبلو، بس انا ال BM بحبها يعني، بس اني شو بدي اقول لك، يعني بس اني احبها، شو بدي اقول لك، اني هيك منظر أشوفها، تتصور منظر. معها، تروح أيوة، تجي فيها أبداً، مشوار. إيه، بس اما التحوية وهيك مثلا واحد ما عندك امكانية كتير ماديا. جوز بكره احويها اكون مع تحتي شوفير هو يديرها، انا ماني ان شاء الله، ان شاء الله يكون عندك شركة BM. لا يفتح، هو اللي يفتح لك انت الباب، انت تدخلي وهو يسكر عليك يلكر هيك تحتك شوفير افضل. تمام. مصطفى، شو حلم مزكين بالمستقبل؟ حلم مزكين بالمستقبل. ما حكينا فيه. اي والله يا عبد. انا بعرف، اني اعرف، اني انت ما بتعرف. إيه. حط راسك بالمي. بس بس. تمام. ما حكيتوا عن المستقبل، دوم عم تحكوا عن الماضي. هلا مزكين، ايش هو هلا مزكين؟ انت قول. انا ما بدي اقول، انت قولي. ليش انا بدي اقول؟ والله انا يصير عندي ولد. ها بعرف. قلت لك انا، قلت لك كم مره قلت ايه لك؟ ويسميه بكري. سميه بكري، ضروري بكري. انت ما لقيت غير بكري؟ ايه بكري اسم اخوك، ايش فيه؟ اسم حلبية كله بكري. انا بده يعقوب. واذا يعقوب، ايش يعقوب يا زلمه؟ سيدنا يعقوب عليه السلام إيه، إيش فيه. يعني اسم يعقوب ليش؟ بس إيش فيه؟ بكري اساس الحلبية، إيش بدنا الرمز، بالبكري؟ الرمز الحلبية. الله لا. واذا بنوتة تولين. لا يا عبد مسكين، خلاص نسمي الولد على كيفنا هذاك الوقت. تمام. ايه هلا مصطفى، مطرب مزكين المفضل. مطرب مزكين المفضل بالتركي؟ لا غير، ما تقول اسماعيل ازيك. إيه. ايه لا تقول تركي والعربي. عربي، كردي، تركي. كردي قلت لك مين بحب بالمطبخ، قلت لك قدام متابعين. صباح فخري. لا مو صباح فخري، صباح فخري يا زلمه. ابو احمد الجدوع. خالد، خالد. خالد شو؟ خالد مين؟ خالد بكيش هذا. خالد بن الوليد. يا خالد بالجيش diyor yok o değil. ها، هذيك تركي. يوم بال إيه مسكين، اذا انت بدك تلمحي له حط راسك بالمي، انت ما عرفت. نحن لسه عم نستناه نحن. إيه بحب اصلان جان انا. اصلان جان؟ ايه كردي. غني لنا وحده. انا زلمه. اصلان جان ماني حافظ له ابدا. ايوه مسكين. شو مطرب مين برجع من شو مطرب مين مطرب مصطفى المفضل؟ عربيتي سامحوني انا هيك بيطلع معي. معلش. اكثر من هيك ما في. إيه. ليه؟ ماجد المهندس. اوه مزبوط. المشكلة انت قلت بكذا مكان، ماجد مهندس وماجد مهندس. ايه ماجد مهندس انا عندي اياه بالعربي الاول. وبالكردي تبع محمد فوزي ووليد بالكردي عم بسمع هلا حاليا المطربين الطالعين. ايه. بس. مين طالعين مثلا؟ هلا اللي عم بسمعهم مثلا، اللي حفظت لهم كم غنية. ابدا مثل برنجو، محمد فوزي. كزبام ناني مو؟ ايه محمد فوزي. المفضل انا عندي مو؟ ما عندك انت. طبخ المفضل، لا تتخانقوا، الطبخ المفضل تبع مصطفى اشوي مزكين. مصطفى بيحب كل الطبخات. لا لا وحده بدنا. وحدة أكثر شيء، ايش كنت بتحب؟ ملوخية. no، مو ملوخية. كبة، لحم بالسجق. أنواع الفروج بيحب. فروج، فروج، روح قلبه الفروج. المشكلة مصطفى عم بيقول لك. والله لا والله ما طلعت. لا، ما تمام مزبوط. فروج بتحب؟ ايه، انواع الفروج كلهم باكلهم. انواع الفروج بالفرن، فخات، مشوي، قلي، كله. تمام. عرفت. تبع الطبخ مزقين اشو؟ ايمن. ايه تاور جحازك؟ الفروج المسحب. مزقين؟ حط راسك بالمي. حط راسك بالمي. ليش اشبه الفاروج المسحب؟ ما بعرف. راح تحبيه غصبا عنك بكره، لاني راح تساويه كل فترة. راح قال الطبخة اللي بيحبه، تشيشي بلا حازك واقو. no. مزقين بتحب حراب اصبعه. لا، بحب السمك. طبخي المفضل سمك، سمك دوم بعلق بدي اسوي لك سمك مشوي، سمك بالفرن. يا عم تسألني بالكردي ما فهمت علي يعني. اوه. ماشي والله، حتى شيء. ليش انا كرديتي وعربيتي اثنين فايت ببعضه، انا بعرف ايش عم بقول. تمام، انا بقول لك بالعربي ده. تمام. يلا مش السؤال اللي بعده، نوع السيارة اللي بتحب مصطفى؟ BM بنعرف. مزقين ايش بتحب نوع السيارة؟ هي انا بعرف. إيه، نوع السيارة لونها حمراء. ايوه، هي كلها حمراء هيك. حرف الآ. قال لك إشارة. لا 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 تقولي إشارة. حرف الآ أكثر من إشارة. سيارة نوعها حرف الآ. الآ، حرف الآ. أودي. أودي، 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 مو أودي؟ ايه. ايه، أودي بحب. أودي. أودي A3 أحمر. اوتوماتيك. اوتوماتيك. ايه، حط راسك بالمويه. ما بتحبيها كمان السيارة. لا عبدال. تمام. ايه. طالع. شيء. تمام. السؤال اللي بعده، مزقين أكلة مصطفى ما بيحبه. أكلة مصطفى ما بيحبها فاصوليا يابسة. مزبوط؟ بيكره ما فاصوليا بيحب. بيضة. ايه، بيضة. ايه، بيضة. إيه، يابسة يعني ما إيه، إيه. بيحبها. ما بحب. مزبوط. هاي أكثر شيء أنت ما بتاكلها. هاي بكرهها كره العمى. لا مو كراهية، النعمة من الله. لا تقول. ما بتحبها. أنا مثل بامية سعي ما باكلها والملوخية، بس بحترمهم وبحبهم كثير. إيه، ما بياكل. بتاكلها ما بتاكلها. ما باكلها. ايه. ايه. إيه مصطفى، مزقين كجون شيبينوخي ما بتاكل. مزقين ما بتاكل ولا شيء. هلا هي الشيش ما بتاكله، بتقول ما بحبه، ما باكله. لأنه في كثير يعني أكثر شيء. كثير مش كنت انت ما بتاكلي. بس شيء ما باكله مستحيل، سووا فيني مقلب. ايه مزقين انت قلتي. ما انا متفرجة اكيد على الفيديو. ما كان يتابعنا. واحد. لا والله كانت تتابع. اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. حط. قشة، قشة. قشة، قشة. قشة لفة. قبل شوي كنا عم نحكي عن قشة، انت قلت مصطفى وجهك صار ابيض، انفتح وجهك. فتح صار وجهك كثير. ايه ما عرفت القشة. هلا بعد الفيديو ما بتنسى، بتروح على البيت تتفرج على الفيديو كمان. قولي شو بدي هلا هذا الفيديو هذا بس ينزل تو. نعم. مصطفى، شو نقطة ضعف مزكين؟ نقطة ضعف مزكين. مو مصاري، أنا أقول لك. الكذب والخيانة. ما بتحب الكذب. ما بعرف، أنا هيك لا والله يعني ما بتحب الكذب. مزكين؟ نقطة ضعف يعني لا تكذب يعني. نقطة ضعف يعني شيء شيء ما يعني ما بتتحمليه. يعني إنسان شو ما بيتحمل. هلا مثلا أنا إذا يجوني مثلا دي إذا خاملين نقطة ضعفي، كل شيء إلا خاملين. تبع مزكين شو؟ قول أنا. أنا نفس الشيء كمان، ما بحب ما حدا يأذيها مثلا، يعني نفس الشيء أنا هيك يعني ما بحب. ايش مزكين نقطة ضعفك؟ إيه عائلة كاستشنابة. عائلة. يعني عائلتي ما حدا يأذيها. عائلتي يعني ما يصير فيهم شيء. هلا هذا بنحسبه مزبوط لأني قال أنا. ايه عائلة. إيه نقطة ضعف مصطفى. أنا. مزبوط؟ ايه. تمام. يعني نقطة ضعفي هي مزكين أبدا. إيه. ما حدا يقرب عليه. أبدا نهائيا. الأتراك بيقولوا البني آدم بيعشق عزرائيل تبعه. ما في إلا لازم. تمام. مصطفى، مشروب مزكين المفضل؟ شراب يعني، ايش تشرب؟ ايش تشرب؟ عصير بالتفاح. مزكين؟ اره وواكي دنجي شوية قهوة دنجي. شاي. دغري. ايه مزكين؟ هذا عصيري دراء إيه هون حابتدو. اره. شفت لي. تمام. هذا أطيب عصير. ايه تمام ماشي. مشروب المفضل هذا. تمام ماشي. يلا السؤال اللي بعده. ليه؟ قال مصطفى، مزكين بتحب الجبل ولا البحر؟ الجبل ولا البحر؟ يعني الجبل ولا البحر؟ بحر. شايف البحر شو كبير؟ كثير كبر البحر بحبه. انا رح بعشق اترك البحر. هيك، رح حط راسك بالبحر مو بالمي. لا صح، انا صح؟ بحب ايه البحر. بحب البحر. إيه نحن عايشين بين الجبال اهل عفرين. معلش انا بحب البحر وما بقدر اروح عليه. خلص عندي بكره. تمام بكره عندي. هي كبرانة بجبل ليلون وبدها بحر. بدي بحر، بحب خلص بدها بحر خلص. تمام. بحر. مزقين مصطفى بيحب جبل ولا البحر؟ اكيد بحر. اكيد بحر، زلمه ما بيعرف يعني يمشي أنا بالجبل. ماني عايش بجبال طاول نهائيا ولا 1%. قول اسم جبل بسوريا. جمل. جبل، لا لا اسم جبل، لا جمل. جبل جبل. اسم جبل بسوريا فيه مثلا جبل هاد، جبل هاد. جبل بسوريا جبل قاسيون. ها شفت فيه. تمام. في جبل قاسيون. تمام. السؤال اللي بعده، ايه مزقين، مصطفى بخيل ولا كريم؟ مصطفى حريص. حريص. حريص هو. حريص تمام. لألي مزبوط. كريم كتير، انا بقلكم لألي كريم بس للعالم حريص. انت شلون وضعك؟ مزبوط تمام. إيه. ومزقين كريمه ولا حريصه ولا بخيله؟ بزقين بزقين هيك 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 هيك. وين؟ اي والله، وهي اكبر مشكله، مو اكبر مشكله؟ كثير مشكله يعني. لازم تحلوها انتوا الحلبيه بين بعض يعني. بكره انا عندي بتصل. انتوا لا تفرجوها مصاري بالبيت، خلي تعرف انه المصاري انشالت من العالم كلها. مزبوط. انت كريمه ومو هيك فورا هيك كل شيء في ما هدف تمام بتعطي. ايه مزبوط. هدول ما بكذب، ما هلا بلف عمي لا بدور. عمي بيقول من بدنا نساوي مزقين هيك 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 هيك. بس لا تفرجوها المصاري ما تشوف يعني. لا يعني ما هيك، مو انك ما نفرجيها المصاري، لا المصاري كل شيء بايدها، بس ان هي تعرف مثلا مو والله واحد اعطاه يعني طلب فورا ايه يلا تام دي خد. طيب واحد خد طلب خد. محتاج انا بعطي. محتاج محتاج مره ومرتين وثلاثه، مو بحتاج 20 مره. انا دوم بعطي. بيقوم يوم يشتغل. ما في ايه مشان هالشيء المحفظة والقصة والغلد يكون عندك. ايه عند مصطفى. يكون عندك ها. لك. والله بتخرب بيتك. لك. إيه، انا خليها قال ما عندك. انا مثال ما بحتاج حدا ولا شيء، ليش؟ او اشتغل. تشتري كريم واحدة ب 2003 متعودة عنها هيك، والله بكرة بتخرب بيتك، انت لا تسيرها. لا شوف، لا لا طلع لا لا تشتري 2003 بشتري لها لو مو من مصراتها، من مصراتي تاخذ مني. إيه. ابدا، بس اني هيك حط العالم تطلب تعطيهم 2003 هذاك وقت يا لطيف بدي يصير. تقوم القيامة، تقوم القيامة. مصطفى، مزقين اول ما تفيق الصبح اول شيء ايش بتساوي؟ اول ما تفيق الصبح على السريع الفطور. الفطور. مزقين خطأ مو؟ اعراض امبارح 30 ساعة مصطفى مرة شوندي لنا شوندي. اول شيء بشوف الموبايل انت بعثت لي شيء ولا ما بعثت لي؟ ايه بس بعت التليفون فورا بعدين قعدت الفطور. نحن انا اول شيء لما أول تفيق شيء؟ اول لان لسه اللي أول هي ما بالمنام فقت ايش بتساوي؟ انت ما عرفت، حط يلا. راسك بالمي. يلا عبودي، يلا حبيبي يلا. صار فترة ما حطيت راسك. كثير. مزقين مصطفى ايش بيساوي؟ دغري فاق. دغري فابي بعث لي رسالة. ما بيروح على التواليت؟ انا بروح على التواليت. لا لا اول ما بيفتح موبايل دغري فتح على اسمي على السريع وبيبعت. اوتوماتيكيا. تمام ده إيه. مزقين عرفت. مصطفى بيحب الحار ولا الحلو؟ ما بيحب الحد. الحار، حد ما بيحب، بيحب الحلو كثير، قهوة حلو حلو حلو، كل شيء حلو. كل شيء حلو. كل شيء. طب مزقين بتحب الحد ولا الحلو؟ ولا الحامض؟ لا بتحب الحامض. حامض مزقين؟ حامض تمام. حلو اثنين. ايه مصطفى، مزقين بتحب تحكي كتير ولا لا؟ لا. ما بتحب تحكي. لا. كاني بتقول مو اختي مو؟ مسكين ما بتحب تحكي يعني كيك تحكي كثير. لا ما بتحب تحكي مزبوط. كتير. مزقين مو قرارة. تمام. مزقين مصطفى شلون؟ ابو مصطفى نفتح الموبايل مصطفى. تقولي اخوي عبده النسخة العربية. بل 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 بيحكي والله مصطفى انتوا قديش بتحكوا كثير هيك، وانا مثل امي وعبده وتولين بقول هيك ثلاثة. ايه. ثلاث اسامي على طول بتذكروا مع عبده وتولين وامي. ايه والله نحن ما بنسكت. ايه. انا يوم اللي بموت بسكت بس. لا بعيد الشر عنك. غير هيك بعد عمر الطويل ما بتشوفني ساكت. بعد عمر الطويل. ايه والله. هلا في سؤال شوي هيك محرج يعني، اقوى سؤال حاليا بالفيديو. مصطفى مزقين اكثر حيوان بتحبه؟ هذا اقوى سؤال. حيوان يعني مو شرط يكون حمار، ما حمار كبير. ها؟ انا؟ لا لا لا. انا كنت عم بكتب السؤال، تمام، كتبت سؤال غلط. مين الحيوان اللي بتحبه؟ مين الحيوان اللي بتحبه؟ تمام، نسأل مصطفى مين الحيوان اللي راح تتجوز؟ انا حيوان ابن حيوان. لا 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 لا. تمام ده. مسكين مسكين. ضحكنا ومزحنا، الله جد. اي اكثر حيوان ابن حيوان مزقين بحبه؟ يعني حيوان مثل قطة، كلب، مثل صرصور، فأرة، مثل جردون، مثل يعني حية. قطة. قطة مزقين؟ أي حيوان؟ عصافير. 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 بس ما قلت عصافير انت، ما قلت عصافير. تعال ما شوف صار يروح يجي لحاله. انا ما حسيت عليه، انا لسه عم ما بده يفتح الموقع كمان. تمام يلا. هلا نسأل المزقين. مصطفى أكثر حيوان أو حيوانة، أكثر حيوان بيحبه مصطفى؟ عصفور. عصفور؟ مسكين. عصفور عصفور. عصفور؟ بيجن على العصافير. عصافير ايه. عصافير بتحب؟ ايه عصافير هدول هيك هيك الصغار هيك بالقفص. ايه ها هدول الملونات مو؟ ايوه بس هيك ملون ازرق سلطان بابان. ايه ببغاء. الكلب؟ لا بيخافوا من الكلاب هدول. الكلب الكبير بخاف منه، بس هدول هيك الصغار لا بحب العب معهم، بس أيه. هذا الكبير هيك مثل لسانه هيك. أنا بحب ايش الكلب كمان. هذا ما بحبه. انا مثلا بحب الحمار اكثر شيء. محشو ما بده. لا انا حيوان حمار. بيحمل حملك، بتروح على جبل بتجيب حطب، يعني كل واحد. بتركب اذا تروح عطل السياره بتروح فيها على كل المشاوير. واحد حسب شيء، بس انا العصفور طبعا يا جماعه بحبه، يعني اني هيك تفيق الصبح تصبح عليه تعمل له هيك كذا، يعني تحط له تغني اكله له ومي. أنت وأنت. ايوه هيك تغني له يعني بكيف. بلبل. ايوه لك. مثلا زمان قديم ما كان في سيارات، كان في حيوانات، كان في حمير. إيه كان يركبوا. ايه يعني شلون هلا بنقول انا بحب السيارات كتير، زمان قديم كان يقول انا بحب الحمير كتير هيك. أيه. لان ليش عم بيركبوا عم يقضوا مشاويرهم فيه. هذا سؤال جديد. يلا. مصطفى مزقين اكثر شيء ايش بتحب من المواقع التواصل الاجتماعي؟ يعني مثل تقولي بتقول social media، مين تقول social media؟ Social media. Social ال social media. media. هلا مزقين يعني بتحب اليوتيوب اني مشان متابعينا ومشان اصدقائنا، يعني اني مزقين عندها اليوتيوب بتحبه اكثر شيء. اكثر شيء مزقين مزبوط؟ لا. اره دغري يوتيوب حاسكم. ها يعني يوتيوب. مشان متابعينا يا مو يعني سناب شات، متابعينا دون بيصوروا علينا. صور بالسناب شات. السناب شات هذا هلا مو سناب هيك. مو بس يعني يوتيوب، يعني مزقين بتحب اليوتيوب مشان متابعين. إيه. انستغرام. متابعينا غاليين علينا فهالشيء يعني. لا تيك توك كوك حازناكم، تيك توك كوك حازناكري و تيك توك شغل اولاد. لا تضحكي كثير، هلا بدي اجي على جواب. تمام. وانستغرام جي احزكم خرطسون اشيركم، بس تمام. اكثر شيء اساسي يوتيوب. اوه خير شيء معيشاتي مالبش يوتيوب. طبعا. معيشة يا اخي، معيشة صعبة. صح. بنحب المتابعين ما فيها كثير. شيء، ما فيها شيء. انا بحب اصبع المتابعين لما بيحطوا like. ها ان شاء الله. هذا هذا ليش تحبون اني الرزق تاني شيء مشان المتابعين، المتابعين غاليين علينا عندي. ايه هذا الاصبع كثير كثير هذا. هاي اصبع كثير بتفيدنا. بس اوقات تحياتي بيفتحوا للجميع. بس اوقات بيفتحوا بس انا ما بدخل، بس على اليوتيوب فتحوا البث بدخل بدردش مع المتابعين. ايه مسكين في عنده عادة، شوف عادة من العيلة فاتح بس بيروح، اما انا مسكين بعت لكم وهيك هيك هيك. صح مظبوط. بحب له. بتحب تختلط الجو. صح. إيه. انا ما بحب بفوت على البث أيام ما بتقولي بكتب مثلا شيء. نزار فاتح مثلا هيك بس على اليوتيوب كذا، بتقولي في بحب خلص بحب اليوتيوب يوتيوب. تمام. مسكين مصطفى انه التطبيق بيحبه اكثر. ايه مصطفى بيحب التيك توك وبيحب اللي يفتح البثات على والعالم التيك توك. يبعثوا له هدايا. والمتابعين كثير بيبعتوا له، خاصة من قبل بنات كان بيبعتوا له كثير. هلا ما صار يبعثوا له؟ قول قدام الكاميرا فسخنا الخطبة مشان يبعثوا لك يا زلمة. لا لا عمي لا. بعيد الشر. بعيد الشر. ابعتهم لعندي، ابعتوا هلا لي. هو طبعا اول شيء يعني يا جماعه كنت قبل ما اخطب يعني وكذا اني ايه كنت افتح بس مباشره على التيك توك وكان يجيني وكذا، ايه كنت احب التيك توك. وهلا هلا كبرت هلا قلبت على يعني اليوتيوب. اذا فتحت بس على التيك توك الحساب دقيقتين ما بيطلع عندي. وين ما صار ما اجى مصاري اكثر نحن هون. ايوه بيطير الحساب. ابدا يعني مسكين فورا بتطير الحساب اذا هلا فتحها. على السريع. ايوه تمام ماشي عم خيا. يفتح بس على طبعاً، التيك توك خلص. عم بيتعب للصبح على الفاضي. هلا ما تم اسئله. ايوه. بس نسينا نسال، مسكين بتحب الحياه الضيعه ولا المدينه؟ لا مسكين بتحب المدينه. مسكين؟ هي نظرة واحدة بتكفي. مسكين مصطفى؟ بحب المدينة. ليش مدينة؟ عادي ما في مشكلة عادي. ليش ليش مصطفى ليش؟ انا؟ مو هي دوم بتقول سوغني سوغني، انا بدي اجي على الجراتس. بحب المدينة. على الجراتس. يعني زورتني. طيب زورتني زورة يا لطيف اجباري حطيت راسي بالمي. مصطفى بيحب المدينة كمان، مزبوط؟ انا ايه بحب المدينة ايه. بعرف أني من مدينة حلب. يعني زورتها يا لطيف. لازم هي كمان نحط راسها مرة. ما في مشكلة خلاص. ايه هي. انا ما بسخى والله ما بسخى. لا لا خلينا نكون لا سوا والله سوا. لا سوا خلص، سوا. يكفي ابدا. ايوه. انا بغط راسي على المسكين عادي ما في اي مشكلة. هلا مسكوا الختام، مصطفى يغني لنا غنية من ماجد المهندس. تمام تكرم عينك حبيب قلبي. ايه لا ماجد عيونك. المهندس. ماشي. ايه يجي لكل العشاق والمحبين والمخطوبين والمتجوزين. لا ايوه لا لا المتجوزين كمان. للمتجوزين عم بقول ما يجي للمتجوزين. لا لا للمتجوزين عبودة ما يصير. ماجد مهندس اغانيه كلهم حلوات. بدي تفضل. إيه. لا تقول حبيبي صباح الخير، هي لا غنية لا مو صباح بنعرفها. الخير، لا لا. تمام نحن صار المسويات. لا لا مو صباح الخير. دي قول صباح النور. بحبك روحي واحسك نفسها الروح، يفدي قلبي غير انت النا ميت فيك، وراك تموت فيك تس. انا بسوي لك لحن مشان انت شفتك خجلان شوي، مشان يروح الخجل منك. خجلان. انا بدي غني غني لي ايش هي؟ توبة. لا لا بلا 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 لا لا التوبة. خلص. بلا التوبة. ايش توبة؟ لا لا غنية بلا توبة؟ لا لا بلا إيه، في التوبة. غنية اسمها توبة. لا لا بلا. صح حبيبي. إيه ما بيقول توبة ما راح اغنيها. بلا بلا عبود هي ما بتحبها يا صادق. تمام. بس ما بتحبها. اي بكفي. هي ما بتحبها الغنية هي التوبة. تمام انا بحكي ماشي. لك انا على الخاص ليش ما بتحبها الغنية. ماشي ماشي ليه؟ هلا انا قبل ما اماتن تويلة فيديو خوا ان شاء الله فيديو ما عجبون دبي من مصطفى انا ما فيديو خرا تشيكر. لاني هنا عم بخش رنت هابدو انا ناس كنا. نحن كمان ما بنعرف بعض كثير كثير يعني. طبعا طبعا. انا نصيحتي لا تتعرف على مزكين كثير، ساوي العرس بعدين تتعرف عليها. انت هذا حاط راسه 500 الف. خير الله اكلت تقريبا شيء 5 على اساس مصطفى قال انا رح اربح وانا بعرفك اكثر مني وبعرف كل شغلاتك. المشكلة مصطفى كان يروح ويجي كثير، كنا نساله كثير، انتم ما بتسالوا، نحن بنسال كثير، كنا نعرف يعني. صح. ايه. ايه. لانه انا ما فيك تسال لانه كذا كثير، هيك ما فيك تسال طبعا. صح. ايه اري قبل ما نكر خوشدا. باي باي.